دابا شي وحده كتكون كتعرف شي واحد، كيبقى يدور عليها، يدور عليها، يدور عليها، وكيوصل لها المعلومة انه زعما باغي يتفرد بها، باغي يديها للدار. يلا نمشيو للدار، يلا نمشيو لمراكش week-end. راه باينة اش غديري مراكش في week-end، غديري عندك جامع الفنا تضربي الشوا. باينه. كاين شي بنات ما كيبغوش يتيقوا، ما كيبغوش يتيقوا بان الا قال لك راه بغينا نجلسوا شوية tranquille، راه ماشي باش يهضر، راه باغي يدير حاجة اخرى. خاصكم تدخلوها لراسكم. تجي تقولي ليه اه d'accord، ماشي مشكل، انا راه كنمشي بالطون، يقول لك سمحي لي، ما يسحبش ليا انت وانت اللي باغي ديها بحالها. راك رديتها طابور. ما فهمتش اش خممتي. لا، ماشي كيف كيف، شنو الفرق؟ عافاكم، انا بغيت شي واحد يشرح ليا شنو الفرق انك كتبتي على واحد البنت وقلتي لها غادي بغيت نتعرف عليك شوية اكثر، غادي نمشيو للدار ولا غادي نمشيو ندوزو ال week-end، بغينا نتقربوا اكثر، qu'on se découvre un peu plus، وانت تقولي لي d'accord، ماشي مشكل، c'est voilà، نتعرفوا على بعضياتنا. ملي بغيت الحلويات تقولي لي stop، الله يخليك، c'est 5000 درهم. ويقول لك كتخلصي، وبغى زعما يحتقرك. واش كطحن فابور، كتفل على الدريات مراتك زعما ولا ايه؟ انت قافز واعر، غدا تكذب عليها باسم الحب. Expliquez-moi، والله انا des fois كنبغي نفهم هادشي. Il fait l'amour par amour. De quel amour tu parles؟ بنادم يلاه تعرفتي عليه و de quel amour؟ بنادم ما جايبش لك un bouquet د الورد، كل ورده مدورة ب 1000 درهم، جايب لك واحد 100 ورده ولا 20 ورده ولا ورالز، ما عندهمش مشكل. اش بين لك من الحب؟ والحب غادي يحافظ عليك، ما غيبغيش. نهضروا على الحب ديال المغرب، اللي كيحبك غايقول لك شوف، هاد الحلويات وداك الشيء عنده وقته، ونديروا التعارف، وش كيعطى الله، كاين اللي غيخطب، كاين اللي غيتزوج، كاين اللي كاين. ولكن هذاك النوع اللي كيبغي يزرب عليك، انت يلاه تلاقيتي، واش سكرانه اختي؟ لا اختي، ما سكراناش، انا يلاه عندي دابا 3 قلتو هادي ساعتين وانا دايره live. بغيت نفهم، انت زارب على وحده فداك الشيء التعارف الاولاني، بغيتي دير الطحنه. Propose-lui de l'argent. Pourquoi tu veux la baiser gratos؟ ملي كيكون قصة حب وطولتو وكاين لاش، ça dépend الانفتاح والتحرر والحرية كل واحد. ولكن هذا اللي كيبغي يزرب عليك، سلم عليه، يزرب عليه، يلاه باغي يديك يطحنك في شي قنت، واي؟ حيت الا مشى عند une pute راه خصو يخلصها. الا انت كيخسر عليك السيمانة ديال كيزرب عليك والسيمانه ديال الميساجات، ديرها التكنيك ديالهم، ما كيفوتش معاك سيمانه، بغى يطحنا فابور، صافي، حيت une pute ça va lui prendre de l'argent، donc انت خصو يضحك عليك.